يعني انا دروك راني نوجه لكم نداء، الا كاش حد صرا له كيما كيفي يكونتاكتيني. يعني نتوما ما تشوفوش فيا، شوفوا لولادي برك. مانيش باغية نبكي، راني باغية نهضر برك، parce que غادي نبكي غادي نطول في الفيديو. انايا في النهار normal معاه، في الدار normal، نهضر معاه normal. هي تظلام، تجي الظلمة تجيني الغمه، نكون نجبر نخرج برا، ما نقعدش في الدار، حكمتني القنطه. والله لا دخلت لداري وطيبت وكلت ولادي وبدلت لولادي، غير يجي النهار، غير يجي الليل ça y est ننغم، نكون نجبر نقعد غير برا. حكمتني كي شغل boule هنا، حاجة حكمتني هنايا، كي شغل كارها راجلي، كارها داري، تقول كاع ماشي انا. يقول لي ريم سبحانك ربي، تكوني normal ما تتبدلي. ما عرفتش، كاين ناس يقولوا لي عين، كاين ناس يقولوا لي سحر، ما عرفتش، مانيش فاهمه. زعما يمكن انا ما نقدرش ندير الانسان اي حاجة تضره كيما هكا. يعني صراحة نشوف حاجة تعجبني نقول ما شاء الله، قال لك عاند وما تحسدش. على نروح هذاك الانسان ما نقولش كلمة الله عز وجل في لساني، الله غالب، هذا قلب لحمه البنات. انسان كي يخرج يبكي ولا يخرج يهضر، انا في الغربة ما عندنا حتى واحد من غير الله سبحانه وتعالى. كاين غربه ما عندنا حتى واحد من غير الله سبحانه وتعالى. كاين بزاف بنات كيما كيفي، كاين بزاف ناس برا. ما كرهت روحي دروك راني قاعدة في داري وراقده ومتكسله وليداتي حدايا، دروك خارجه قامه بنتي تسلم عليا قامه. غير ربي اللي عالم شافيا، غير ربي اللي عالم شعندي. شوفوا انا ماني باغية والو، بغيتكم تعاونوني. يعني نتوما بالك كاين ناس ما تبغينيش، وراني عارفه انت ما تشوفيش فيا، انا شوفي في وجه ولادي برك. انا بغيت انسان، الا تعرفوا كاش واحد هكا، ما باليش، ما نعرفش انا، الا كاش واحد مر بنفس التجربة تاعي يقول لي، الا كاش واحد صرات له كيما كيف يقول لي. انا عمري لا صرات لي كيما هكا، ندابز مع راجلي ونقنط مع راجلي، هو يرقد في دار وانا نرقد في دار. عندنا فترة معينة شغل واحد ما هكا، انا ما قادراش كاع حتى نقرب له، ما قادراش هكا يجي حتى عندي ونبعده، تقول الشوك وجا عندي. مانيش عارف كي غادي نفهمكم، الله غالب مانيش طايقة. راني نهضر اقسم لكم بالرب المعبود، راني خارجه من داري وراني قانطه.